ما علينا. غيتا اعتذرات واحترمتني وما دارتش ليا كيف انت البارح طلعتي مع المالكي. باغا زعما تنتقم مني، راني ولد الشرفة، ولد سيدي احمد مول الواد. الاحترام كيف داير؟ الاحترام والتكبيره وهذه. انت لا، انت المالكي دلك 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 دلك، ماما ميا ماما ميا. مشيت حتى للجديده، مشيت ما بغيتش نقول ماما ميا. شي غير ملي غتشوفي مع من تلاقيت مع من هذه غتفهمي. تجي انت طيحي بيا انا، تجي انت هي الهيطوكيه اللي كتعاندي القايده غيتا، كتعانديها في شعرها، كتعانديها في ماكلتها، كتعانديها في كل شيء. ورتيها، خديتي الشخصية ديالها وليتي انت. ايوا لا، انا ملي غنشوف القايده غيتا مع الله ما مشي عند الاصلية، ملي غنشوف وتمن الشعر، وانا كنت كنقول لها ما تقطعيش الشعر، كنت كنقول لها الشعر ما تقطعيش، مشات قطعات بحالها. قطعات الشعر بحالها صاحبي. ودابا بغيت انا الرجال النساء، دابا نتوما خليكم بعيد، غادي تعايروني، ولكن ان الله معنا. خلينا مع الرجال، خلينا مع الرجال. يا ايها الرجال غنسولكم دابا اخويا، بحال هاد خيتي هادي، لا طلاق كاين كاين كاين، انا غير كنرد ليها الثئر. اي كلمة تقالت في حقي غادي نجاوب عليها بجملة بجملة، حتى شي حاجة ما مسات، وكل شيء مسجل، كلشي مسجل. ديروا التكبيس اخوتي باش ما يطيرش ال live، ديروا التكبيس حيت اليوم غادي نعاودوا كلشي. هاد هايطك مايطك كيفاش تعرفت عليها اول مرة؟ تعرفت عليها اول مرة كنت واقف مع غيتا، راه طلعت معها وقلت عليها، قلت لها انا غيتا غنقولها لها في وجهها، وهادشي علاش ما بقيتش كنهضر انا وياها، على ود ما عقلاتش على داكشي اللي درت على ودها. هادشي اللي كاين، يكذب عليكم الكذاب. دخلات الله يحمي كل واحد من ديك البلاصة، ما عقلاتش على من حقها، كانت مستريسيه والضغوطات وهكا. هادشي باش رجعت للور، ما دخلتهاش للحبس الهيطوكيه القيده غيتا، ما دخلتهاش للحبس، وعمرني ما دخلتها للحبس. وكون كانت هاد القضية ديال كيدخلوا للحبس، كون راه كاع ما ناخذ البراءة من الجنايات، كانت عندي تهمه جنائية وجميع الدلائل مقادين، سبحان الله العظيم مقادين ليا الضربة، وبحظ اله خرجت لنا كي الزغبه من العجينة، وخديت الحق ديالي وما تنازلتش. ونفس الطريقة غندير معاك انت. نفس الطريقة غندير معاك انت. خويا نزار. اهلا الياس. كراماتي. كراماتي الياس. الله يحفظك اخويا، لا اله الا الله وصافي. الصبر اخويا نزار. وانت كتشوف الياس. الصبر الصبر اخويا، راني شفت راه اش دير اخويا نزار. واحد دقيقة اخويا. المعالج السياسي ما تبقاش تطلع مع الاخرى وتكذب عليها وتقول لها نزار كيهضر معايا، ما كنعرفكش اخويا. لا بغيتي تطلع مع الاخرى ما تبقاش دير فيها زعما كتعرفني باش تطلع في الكيس، ما كنعرفش هذا المعالج السوسي وعمرني شفته. اللي باغي يطلع مع الاخرى كيدير السبه، ساكن حدا نزار، راه هذيك لا ما كنعرف حتى شي واحد. صح صافي اخويا المعالج السوسي، راه سمعتي اش قال لك، غير ما قال لك الصراحة. نزار رهيب، نزار والو غادي يجي يلاه غي موشو بام. تحياتي خويا، شكرا لك بزاف، شكرا لك بزاف. ودابا المشكل الياس هذيك خيتي، دابا الياس ما عرفتش واش غيكون معايا ولا مع الوسط ولا مع الحق. هذيك خيتي اسمع، انا عقت بابا غدير المشاكل بيني وبينك، وانا عقت، انا فهمت من خلال الجواب ديالك الياس، عرفتك كاين، عرفتك كاين. كاين جواب؟ لا باقي ما قلتش والو اخويا نزار. هي كتمشي تطلع معاك، كتمشي تطلع معاك. كنساوش ترى كيطلعوا معايا بزاف البنات، راه هذه خاصية هذه راه تطبيق اي واحد. الياس انت ما عليك والو، انت غنطلع، انا عارف هادشي، اكثر واحد عارف وقيله هو انايا. انت غنطلعها وكتبغي تضحك وهادي هادشي راه. نسيت انا اش قالت لي اخويا نزار البارح، حنا قالت واحد الكلمة كعاتني، داكشي علاش صافي خاصك تبعد منها. نصرت هي شنو كيتسحب ليها الياس؟ بغيتك انت تعرف هاد القضية. هي كيتسحب لها غنطلع ال live غندير، لا الياس ما دار والو، ال concept ديالو هذاك، انت اللي ماشي مرا، والياس راه راجل، راه طلع بديتي كتعنبي عليه قمعك وكبر في حضاري. الله يرحم الوالدين اخويا، وخرجت معاك بزاف من الحرير ياك، الحمد لله. طلع والياس طلع معاه باش عادي باش يضحك وهادي، يا الياس حبي زعما دخلني الحبس، ما دار الياس والو. انا كنشد فيه قدام المديرية العامة الامن الوطني، كنشد فيه قدام الدولة. صافي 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 الياس ما دار والو، هي كدير الفتنة باغا. انا الياس ما عمرني نضارب انا وياه، شحال هادي الشيء ملي عرفتو كيدير الخير وكيدير شي حوايج. واخا يعيرني ما نجاوبوش انا. والله يا خويا نزار من عينك راك خويا صاحبي. انت واش غتجي حنا دريات خاصنا بروشه ديال الخلا، حتى حنا رجال، حنا ندومو لبعضياتنا. خايبة ديال الخلا تم جايبه تنور علينا هنا. اكبر شريرة عرفت في الحياة ديالي هي ديك السيدة. كنتي كتقولها لي يا الياس، كنتي كتقول لي والله لا داتك للطاليان، وصدق الله العظيم. راه 5 سنين وانا كنقول لك فيها صاحبي، 5 سنين وانا كنقول لك فيها نزار. واش انا دري صغير؟ قلت لك هذيك راه ما تديكش هذيك، قلت لك راه هذيك هي ما عندهاش الوراق، راه كتجيب الوراق ديال الخدمة وكترجع تمشي. نزار، راه قلت لك شحال هادي، قول لها تجي، ما تقولش تجي دابا في العيد، كتجي بوراق الخدمه. الياس نهار فاش قالها عرفتو روحاني، عرفت علاش؟ كيفاش دار هاد الشهرة الواسعة وباقي مشهور. الياس راه مكانته كبيره، عنده واحد الروحانيه، واحد الفهم، بحال كيعلم بالغيب، بحال الا عبد اللطيف. كطلعت معاه هذه 3 سنين وانا قلتها لي زعما انا في الدار، قلت ليه الياس يا راه نمشيو للطاليان ان شاء الله. سكت سكت، قال لي الا مشيتي للطاليان اجي كويني. دابا باقي ثابت على الاقوال ديالي امامك اخويا، ما ديكش ما غديكش تاجي وسير الطالي. ما مشيت انا نزار، ترى انا عارف الدنيا كيفاش غادي. مشيتي لفرنسا الياس وجيتي لبلادك وعجبتيني ملي جيتي لبلادك وانت مواطن حر. لا الصراحه. كنتي في الطاليان الياس، حبس الدار ما تخلص عليه والو. حبس الدار. حس بك، حس بك، الله حس بك، حس بك الياس، حس بك، حس بكل شيء. انا نديك نزار، جي كينكس ليك والله تنديك معايا بالله ضد في هذيك تنوار عليك تما، نقولوا لها نوري شكون نزار، نديك تلعب تسعود تما في كينكس، والله تنديك نزار معايا بالله، ما نخسر والو، انا مانيش نخسر. ولكن واش صافي اخويا نزار، صافي تخاصمتو دغيا، داكشي كتخاصمو دغيا لعبه. واش تا الياس داكشي اللي دارت البارح ملي انت صدقتي راجل، الياس صدق راجل، ما انا شفتو قلت انت ماشي صدقت راجل، انا ما عقلتش كاع، انا دويت معاه بخير وصاك احترم. كلشي في ديك اللحظة والياس، شي في ديك اللحظة اللي ما عاقلش الضمير ديالك خدم. انا ندوز هادشي ملي كدوزا. ندوز خرا. من العقل الروح ديالك. ما يطيحك من الاول ديك النهار كان يطيحك على حجره في البحر، حتى الله يديك نزار، حتى تقول لي عقلي تحل، حتى واش دابا تتعقب عليا وجهك كي مكوفن، الله يرضي عليك تركل تما. سمعنا النزاع نوعين، فاش قدم مني بجواج. يقدر ما عرفتش نهضر، ولكن انا غنشرح. هو دابا هذيك الموسخه اللي انا معاها à part. انا ما عارفهاش، ما كنعرفهاش اخويا نزار، ما تنساش راه باقا عندها la carte nationale ديالك، تبت اخويا نزار. لا غندعيه، غنصيفطها للحبس. اشنو كدير؟ عندها passeport احمر، كتمشي تزوج بعباد الله، وانت انا دات لي 14. لا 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 اخويا، لا اخويا نزار، انت شوف كمل على الموضوع ديالك، اما انا والله اخويا ما عارف شي حاجة نزار. دات لي 14 مليون الياس، 14 مليون داتها ليا، قالت لي غنديك للطاليان وعادي راه الفلوس حنا اللي كنجيبوها، غير كون غير ما هضرتيش، كون غير سكتي. علاش زعما كديري ونهار كامل، نهار فيه 48 ساعه، 48 ساعة وانت كتشهري فيا، تقصفي فيا، انا ما جاوبتكش باش كملها. طلعت مع المالكي، كنعرفوا انايا المالكي راه ما غاديش، المالكي راه ماشي مكبوت، المالكي ولد الناس، ولد عائله، المالكي مدوز الدريات ومدوز العيالات ومدوز هادي. واش هو كيتسحب لك حمق بحالي انا؟ واش هو ما عندوش العقل بحالي؟ عارف اش كندير، شي نهار بغات تلاقيك معايا باش جيتي جديده، وقال لك فين، قالت لك هذيك الساعة راه كانت بغات تلاقينا court-circuit، انا عقت عفريت عفريت، خصك غير باش دير الثاني زارس. والله صاحبي ما عارف، انا كنت كنقول مالك، كان شي حاجة صابتك اصاحبي، وانت صاحبي زعما الشباب و l'entraînement، ما تطيحش في داك ال plan مع داك الشيء، ديما بعد من المشاكل. كانت كتوكل لي مخ الجمل الشهادة ديال الناس، كانت كتسحر ليا، كتجي هنا للمغرب كتبقى توكلني داك الشيء في الماكله، لسان طاير وداك الشيء ما كنفهموش، اول مرة كنسمعو. لا لا، كاين ينوض لك شي. ولكن راه قلتها البارح، قلت قبيلة هاد القيده غيته طلعت معاه، والله الا جبتك، قلت لها المالكي هو اللي طير لي السحور. علاش؟ غير سمعني وكلامك هو الكبير وقطعت كلامك بالسمن والعسل. قلت لها المالكي هو اللي قطع عليا السحور. علاش؟ لانني ملي شفت البارح ملي طلعت معاه وكيفاش هو كيقمع، سيري اختي سيري خلينا باغي لا. انا ميخي ديال الخلانه وشي كيفاش كندير لها، ما كاين ما طاير بيا ما ديما ما والو، سالينا. كدا بدات كدير لي هذاك الاخلاء هذاك الشيء. دابا راه ولا يولي واحد القانون اخويا نزار، دابا بنات شي حاجة غيوليو يسدوا القنوات ديالك. جوك واحد جوك واحد. قلتها لا، انا وليت حاضي حتى مع هادي ولا شي. انا خلعاني هاد القضيه. انا واش ولكن دابا راه مصيبه، جا واحد اللعيبة جا جديدة خاصنا نردوا البال اخويا نزار، خصك تولي تمثل افلام اخويا وحرك الوقت، والله بعد من هاد اللعيبات ديال الطاليان حتى بقيتي تسنى فيها 5 سنين ما دارش معاك والو. لا صافي غنطلقها دابا، الطلاق دابا سالينا. الياس الا شتيني معاه عرفني ماشي راجل، وانا لاول مرة بلحيتي كنقول هاد الهضره، الا شتيني مازال. الا شفتوني مازال معاها عرفوني، ماشي عرفوا ديك الهضرة اللي كتقول بصح. هذيك السيدة ماشي ديال الزواج، وكان عليا نسمع النصائح ديال الناس ومنهم المالك راه كان كيهاك. عيتفك، انا عيتفك، عيتفك، انا عيتفك. وكنت قلت لك اخويا نزار، كنت قلت لك راه واحد النهار حتى هي شويه، هي مدايره، هي فهمتي، هي شوية مدايره. ما فهمتش كيفاش نوصل لك اخويا نزار، هي شوية هي مأدبه، ماشي شي واحد كتبتسم باغي تدخلني معاك. علاه بينك وبين اخويا نزار غنصلحوا لك كامل تصلح. ان شاء الله. عرفتي دير live، نمشي نطلع باتين، نطلع ماتين، نقتل بها حبيس 7 العشيه، والله ولكن انت مسخوط. البارح راه خليتيها بلا نعاس نزار، بقات دايرة live حتى 9. بلوكيتها حيت قلت لها سالينا، خليتها بلا نعاس. بلوكيتها من هذا ال compte؟ قلت لها سالينا، قلت لها لا، بلوكيتها من جميع اي حاجة غنتواصل معاها. قلت لها حتى ال faux compte. حتى ال faux compte ات. هي صافي هبلت البارح. عرفتي كتنوض كتبغي تخليها كنزار، زعما تصاحبك كتفرج، كتبغي تنوض شي زعما تجيب براد، كتبغي تروي عوجه. ديك ال forme زعما كتزيد تبين. وانت كتكحلها على راسها واحد كنت بغيرها مديره معايا عيشه. انا اش كنقول لها؟ راه ما غتشوهينيش، انا راه انا غا صغير، عندي 28 عام. راه كبر مني بعامين اخويا نزار، انا عندي 26 مجيد. والله يا خويا الان عندي 26 عام، اقسم بالله اخويا، اش نكذب عليك؟ هادشي بيكذوب نحلفوا، 26 سنه. تبارك الله، كتبان. مجهد، لا مجهد، هو من البدو. انا منين نزار؟ انا من الاصل ديال العروبه، من البدو، بدويه. هو الياس باش كيعجبني ما تزوجش. انا نهار فاش تزوجت قتلت راسي يا صاحبي. راه تزوجتي بزاف المرات نزار، شحال؟ شي اربعة المرات ولا ما قالوا لك والو؟ غير اللي بالعقد، اما اللي ما باش بالعقد بزاف كاع ما بقيت عاقل عليه. ندير انا نتشد، انا والو، انا ما كنديرش التنوير على الدوله، فهمتي؟ لا لا لا، لا، لا. انا كنتزوج la carte nationale، العدول كان بحال هذه انا قلت لك هي استقبيه هذه، ملي تزوجت بها كنت سكران. خاصة ما عقلتش على راسي، ما عقلتش على راسي، داتني في الطوموبيل، داتني عند العدول حتى ضربت العقد. اويلي ويلي، شنو هذا الشيء؟ والشهود؟ الشهود كانوا شاهدين. كان نيبال هذاك باينة ياك؟ لا لا لا. لا عارف الشهود ديالك خوك. ماشي نيبال، ماشي. كل ما يعيطوا لي بتصنتوا لي، يقول لي دابا واش غادي نتصنتوا لهاد الناس؟ نزار في المدن. شوف الياس، في المسار الفلكي ديالي هذا العام. فلكي كاع، فلكي اخويا نزار. كمل، بدا اخويا، انا معاك، العشية ديالك، بدا. العام ديال الحسابات، هذا العام هي خاصها تدخل الحبس. هذا العام انا كنواعد الناس، هذا العام غتشد في الحبس. انا موجد ليها، كنتسنى تجي للبلاد، غتنزل ال modérateur غتبلوكي ولا غنحيد دين امكم. ديروا خدمتكم، حيدوا هاد الكومونتيرات وهادو. انا هاد العام كنتسنى تجي للمغرب باش نتقابل انا وياها امام الوكيل. هذا هو الطريق. انا خنتك ياك، انا هادي. احتراماتنا بعد، احتراماتنا بعد الجميع. احتراماتي. القضاء المغربي وجميع الوكلاء ديال الملك واحتراماتنا. كمل اخويا نزار. oui. غادي تنزلي للمغرب، غنتلاقاو انا وياك، قولي اش عندك ونقول اشنو عندي، واللي دار شي حاجة غيتعاقب. انت عندك تحريف القران، عندك 14 مليون اللي عاطيها لك على داك ال passeport الاحمر اللي كتبيعي وتشري به، كتجي للمغرب كتلاقي مع الناس، كديهم للطاليان، كيعطوك الفلوس، كتعاودي تطلقيهم. هادشي غادي نبحثوا فيه. شحال؟ كاين دلائل؟ عندك دلائل اخويا نزار اللي تقول بحال رضا الطوجني؟ كاينين دلائل، كاينين دلائل. قاطعات؟ كاينين دلائل، داينين، قول لها. من كاينين، المهم شد ليبيا من بعدا لا سعودية مقول معاك من هاد الناحيه. كاينين دلائل، تمشي تزوج. شوف، كاين واحد، انت شوف، راه 2026 حنايا، كاين القانون ديالنا تطور، والقانون الايطالي حتى هو مطور. علاش السيدة كانت كتزوج وتطلق؟ علاش كانت كتزوج وتطلق؟ هذا هو السبب، تزوج وتطلق، تزوج وتطلق. انا ما صدقاتش لي، انا شوية بيد، اما انا كنت مطور غنبقى نتمسكن حتى نتمكن تمشي للطاليان، ولكن لا، انا تخرج فيا نخرج فيها، تخرج فيا نخرج في عدو ربا، ما عنديش كرام ديال. استغفر الله، استغفر الله، سحب سحب. اب الاسره، اب الاسره. استغفر الله. اب الاسره، اب الاسره. استغفر الله خويا. الاعراب ديال رب الاسرة يا رب الاسره، هذا هو القصد ديالي. اقسم بالله العلي العظيم الهيطوكيه حتى غتشدي، غتعاقبي. علاش انا كنهضر معاك بلسان القانون؟ لانك انت 3 ايام حيت انا بلوكيتك وما بقيتش بغيتك، عدفتك، ما بقيتيش. خارجه تضرب ليا في عرضي، تسكر عليا. درتها انا، واش درتها انا؟ انا اللي خاصني نديرها، انا اللي ما بقيتش. ياك الطاليان قلت عندي شهر 9، انت اللي قلت عندي شهر 9، وانت اللي خلصتي المحاميه، وانت اللي مشيتي عند المحاميه، قلتي لها زورتي، قلتي لها لا راه مفاهمين انا وراجلي. كيفاش المرة الفايته ملي كنت في قنيطره وليت كندير وكنفعل، ودابا لا حق راه مفاهمه مع راجلي؟ كتضحكوا على السلطات ديال الطاليان، كتضحكوا على السلطات ديال سان جوفاني، كتضحكوا على، بلا ما نمشيو بعيد، ديك الدار ديال التمسنه. هادشي كنقولوا لانك شديتي ال vocal ديال امي، امي ما كتبانش في السوشيال ميديا، ودابا كتخلص وجه العود. الممنوعات اللي كنتي كديري انت وعصام في الدار، اللي كنتي دايرة ليه الحبس ديال الدار. بدر تحياتي، اللي كنتي دايرة ليه الحبس ديال الدار. الجوكير، احلى الجوكير، والجوكير خويا الجوكير غيتصدم مع دابا الفراق. شنو؟ والله الا سبحان الله، هو سبحان الله. تحياتي. والله الا خامون بال حنا كنقولوا الحق، كنقولوا داكشي اللي كاين. الهيطوكيه وجه العود، الهيطوكيه وجه العود. انا اللي ما بقيتش باغي الطاليان، وليشهد العالم بانني انا اللي ما بقيتش باغي الطاليان. احلى الجوكير، والجوكير ما مكتبش اخويا، كنا بغينا نتلاقاو انا وياك في الطاليان، ولكن dommage اخويا. مسكين هبيب مسكين. كمل التهديد ديالك. ليشهد العالم بان هاد السيدة هادي ما بقى بيني وبينها والو، بعد ما طلعات ضربات ليا في عراضي وضربات ليا في رجولتي وما خلات فيا غير اللي تنسى. من سبع المستحيلات انني نعيش معاها. انا خليها تمن، خليها تمن، خلي ما تمن انت كاع صعب، ما خليها تمن. انا الياس مشيت للطاليان، راه بصح الياس ماشي ولد الحرام. انا راه فيا ما نطلع في ال live ونقول ضحكات عليا ودارت ليا. لا لا، ما نكذبش، انا الحق. البير تحياتي، الجوكير ورودك يا اخي. راه فيا انا ما نكذب عليها ونقول ما داتنيش ونحقد عليها ال public. لا، داكشي درناه. انا دابا كنخاف من الله سبحانه وتعالى، وعندي واحد الشخصية كنحس. شكرا شكرا شكرا. غنبقاو هنا نشكرو، غنبقاو نشكرو نزار، ما غنساليوش معاك. غنبقاو نشكرو ورده باش دريال، غنبقاو نشكرو 4 دريال، ما مساليوش هنا. ما كنتقبلش انا واخا انت ما تفهمناش انا وياك، normalement غتقولي لي ان ابغض عند كمل لي. اجي نزار، ما طلعش تفرج في les FARC غدا الجيش. شنو هو les FARC؟ دابا مالك صاحبي؟ دابا انت غتخاصم انت وياه اخويا، خاصك تخاصم، تعطلتي. لا، طلاق خاص طلاق في راسك الياس. جوج المرات وانا كنطلقها وهي كدير العصا في الرويضه. كنت غنطلقها ملي خرجت من الحبس، جات لعندي من الطاليان، الله لا طلقتك، وتهز واحد الملف عامر وراه، غنديك للطاليان، غنديك للطاليان. دخلت مشيت لقنيطره، ضربات لي على الفيزا. انا تما كان عليا نحقد، راه الكون داير معايا مزيان. انا صافي ديك الساعة هرب. انا عندي واحد العاطفة ديال المشاش، بركات عليا هادي وهادي، والله تنديك وهادي، وبكيت وهادي وهادي، ما عرفتش كيطرى ليا الياس، كنلقى راسي راجع معاها. ولكن اليوم ياك انا اللي الخوت عندي الطاليان شهر 9. البير واصاحبي، شنو هادشي؟ عندي الطاليان شهر 9، الفيزا عندي شهر 9، المحكمة اللي كاينه في روما عندي شهر 9. ما بقيتش باغي نمشي. انت شوف نزار، المهم اخويا لما رد البال، عندك تسحب على déclaration بك، راه غدوز ليه في روما، راه كدوز هنا في طار ولا في اكادير، صافي. راه تسحب حتى دابا الاخرين ديال الطاليان كيعرفوك، انت محسوب على هنا. دابا تقاولب ولا شي، راه حيت الشك انا كنت عيط تسحبوا ما عيطوا تصمت ولا كتب، لا راه هنا والله حتى هنا. رد البال اخويا. لا لا، عارف، انا غير كنوضح. انا ما كنقذفهاش، ما درتش بحالها البارح. البارح هي اللي قذفاتني وسدات لي امي واتهمت لي امي بالعور. ما شاش من جبد لها ودنيها. انت ماشي المشكل. تخيلوا معايا لدرجة دابا الياس، انا عارفك عندك ضمير، انا غنقول لك واحد النقطة وغتعرف علاش مشعلاني. تخيل حاسبك انا صاحبي ونزار خويا، والله تحاسبك. دابا راه الحب والوراق، راه انا طرات لي في 2018. واش الحب وحده وجهه ديال كالحرشه؟ وانت مع حتى 5 سنين دابا عاد الجاي غدا تقول لا. انا نقول لك تتلاقى عليك الحب والطمع الوراق. حتى انا كانت طرات لي مع باروشه في فرنسا. شو والله يا عمرني طمعت في ديك السيده، اقسم بالله. ولكن نزار، السؤال اللي كيبقى دابا، شنو كنتي باغي من هذيك انت؟ واش نزار القباني وراه هادشي كامل جابت لي هذيك؟ ما كنعرف. نعاود لك القصة من الاول، القصة من الاول. القيده غيتا كانت تشدات، طرا لها واحد، طرا لها هكا. انا واقف معاها هكا. تلاقيت مع كروفيطه الصديقة ديالي من بلجيكا. كنتي واقف معاه؟ انت كنتي خرجتي خاصها، خليتي السيدة مكرفسه، وفين وقفتي معاه؟ درتي لها شي محامي؟ درتي باش وقفتي معاه؟ لا، راه قلت لي لا، شوف. وقفتي في محكمه؟ كنتي تجي تشوف انت؟ لا. دابا انا غنفهمك. هذيك وجه العود بركات كتسحر ليا، توكلني لسان الحمار، توكلني هادي، ما خلات فيها وكانت كديني للدار. اول مرة نعساتني في دارها، تكذب عليهم احلى البير، تكذب المهم عليهم. خويا نزار، الله يحفظك، دابا حتى حنا دير بوجهن، الله يحفظك دير بوجهن، راه حنا ماشي دراري صغار. دابا شي هضره حاول تخليها عندك اصاحبي. حتى دابا راه وما عارف اخويا، فهم فهم، شي لعيبات احتفظ بهم، المهم خليه في قلبك. وهي تقول شكون. جبدات يا الياس، هي اللي جبدات. ما هي لا قالت، هي راه لهي حتى كون كاين، فهمتي؟ كون كاين خليها تدخل. الياس، انت كدير الخير، هاد المرة اللي طلعت واش كندير الخير انا؟ ما درت الخير حتى في كري خويا نزار. واش انا حالتي حاله، مكرفس وعندي عقوبه بيدي اللي خدام كي الكلب. الله يهديك اصاحبي، انا كون كنت كنتهنى شي، كنت انا مصاحب مع ملاك احسن لي انا كاع من هاد العالم. انا ما عرفتيش تعيش، انت كنتي تصبر بعدا تزوج بها وسير ليا دوز على العذاب. ما عرفتيش تعيش كيما كرفساتك، دابا انت وليتي لهنا لهنا. لا لا لا، كاينين فرص، كاينين فرص، فرص. كاين فرص شغل اه. الياس، انا عارفك ذكي في راسك. طاليان عندي شهر 9، انا كنقولها بلساني، تقبل، عندي طاليان شهر 9، المحكمة عندي شهر 9. انا طالع كنقول ما بقيتش بغيت الطاليان، يعني هذه بغيت الناس يفهموها عافاك. ولكن علاش اخويا نزار تا قالت هي قبل اخويا تاخذني انا على قد عقلي، انا ما كنعرفش علاش زعما تا تخاصمت، علاش قلتيها زعما بقيتي صابر؟ لا، راه تخاصم، قطعت معاها العلاقة قبل هي ما تطلع في ال live وتسكر عليا. راه انا البارح هي طلعت بحال الشوشوار اخويا خوفو، البارح طلعت مع طلعت قالت لي معصبة عليك. ها انت الصباح علاش ديك الساعة الياس، السؤال الحقيقي، علاش معصبة على هذا السيد؟ علاش معصبة عليه؟ وديك الساعة غادي توركوا عليها، ما تلقى ما تقول، تبقى تفكر لكم الماضي انا راه شاهد معاك، انا راه شاهد معاك خويا نزار، والله ما ندوزك، اقسم بالله حتى سخنت عليا البارح الصباح. انا دري صغير عندي 26 ويتسخن عليا، بدات كتصوني ليا في انستغرام، والله ما جاي. دابا انايا كتسحب انا باش بالليل انا نزار مشيت ما جاش كليت في كيكسي وما شنو واحد البيب ويتسخن، والله العظيم بقيت كنضحك معاك نقول لها انت شوفي راه كنصيفط لك ورده، فهمتي؟ وهي كدير وهي تجي صونات ليا بغات تشخصنها، قلت لها شوفي لا لا، قلت لها راه غيفيق نزار غنقول لها. هي شوية بانت لي شوية مدايره ماشي بعقل، العقل عندها ما متوازيش. واش كاين شي مرا كتشرب pastis؟ انت واش كاين شي مرا كتشرب pastis اصاحبي؟ وانت كاين شي مرا كتشرب ديك البيره بوم؟ انت ديك بوم اصاحبي راه ورا حمار، راه باقرا تنعس هذيك بوم اخويا. وتخيلوا معايا كتسكر بالنهار وكتسكر بالعشيه قدام الابنه، قدام الابنه. طيحه روح. كتشرب Absolut و Jack Daniel كتشرب pastis. اه pastis هذيك كاين كتشربها في الطاليان، في الدار ديال البلدية اللي عاطيها ليها الطاليان، الدار ديال البلدية ما كتخلص والو. كتمشي للكنيسه من السبت السبت، تشد الصف مع الدزير باش تاخذ pasta bolognese وهادي. كتجيب ماكله طيبه، كتجيب ماكله ديال السيمانه. البير تحياتي. وهاد السيده هادي هي اللي بدات تبدا ينبدا واجي للمغرب، اجي للمغرب، انا كنقول لك اجي للمغرب، مرحبا. نزار المهم انا برد، الله يحفظك ما برد، هاد السخونيه كترجع بروديه في السينما. جيتي تجبدي لي دارنا، جيتي تجبدي لي دارنا، سكت عليك المرة الاولى، المرة الثانية تدخلي لدارنا، دارنا شرف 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 من داركم. هذه الاولى. الثانيه، ما عندناش المراة في العائلة اللي طلعت تشطح، ما عندناش المراة في العائلة اللي علاش كنتي مخليها 5 سنين؟ وهي كبر مني، راه كبر من امي يا صاحبي، اش غنحكم فيها انا؟ وهي راه كبر مني يا صاحبي، غنحكم فيها؟ غادي انا بحال اللي قلتي غنخليها، بحال اللي قلتي الياس غنخليها. ملي كنشوفها كدير دوك الفعايل اللي تلاقيت معاها، كنتلاقى مع بنادم كيقول لي، كنقول لي راه ما مزوجش، وليت بقيت تولفت عليها، هي اللي خلاتني. راه شوف، اما كاينش الراجل كيهرب، صدقوني، المراة اللي كتهرب عليها الراجل، هذه خذوها من عندي، المراة بالشك ديالها والاضطراب ديالها. لا لا لا، الله يحفظك، فايت من يديد على بحال هذا الملف. المهم ما تعممش، لغة التعميم لغة الجهلاء الحمار. يعني هاد السيده هذه تصرفت معها، درت معها الربط الزوين، درت معها الربط الزوين. وغيته دابا غندخلوا للموضوع ديال غيته. كيف ما انت ما حتى صوني لي، كيف ما انت ما احترمتينيش، غندوزو للموضوع ديال غيته. غيته الا كنتي في ال live يمكن لك مرحبا. الموضوع ديال غيته، غيته انا نفيق الصباح لقاها كدوي بحالها، لقاها مقطعه الشعر بحالها، لقاها كتاكل بحالها، لقاها ولات بحالها. donc غيته هذه ملي وليت كنشوفها، اللهم مشي للاصل، ملي غتبقاي تقلدي ليا واحد الانسانة غنبقى نشوفها 24 ساعة وكتهضري بحالها وداك البرود ديك. ما عرفت كيفاش كدير. لا، غير قارية عليها، غير قارية عليها، غير واعيه. لا، طالع. لا، انا مروضه قارية عفريته. الاخرى بوهاليه، الاخرى هبيله. هذيك مالك مالك دابا غتمشي تشرب لك شي pastis دابا، اقسم بالله حتى هي غادا دير live، غادا تقول ايه، غادا تغوت، غتشبك. واش دات غيتا؟ ما خلاتش ليها اخويا، وزيداتني انا خديت الذنب نتعدى على ديك الوليه. هذا عمري ما شفت مالك تاكل فورشيطه وموسى مالك ما كان. الله يهديك، تتعصى حتى اللي جيتي علينا ما تعرفش الوقت، ما كاش طيب، تعرف تعمر اتاي ياه. هبيله هي شويه. هي كيفاش كانت كدوي؟ كيفاش هي؟ اول مره عرفتها في boîte VIP، كانت معنا VIP، يعني راه ناس، فهمتيني. جات واحد الصديقة ديالي من بلجيكا، انا مريح ديك الساعه، حازن وهادي، ومخربق ليا ال moral والاخرى في الحبس وهادي. كنلقاها داخله اللور بواحد اللبسه خضراء، كتشوف فيا، انا راه مريح ما عنديش خاطر، وهي كتشوف فيا، راه مازال الفيديوهات، انا مريح وانت تشطحي بكتافك وانت حدايا. ما عرفتش شنو دارت ليا حتى داتني للدار، داتني لدارها، وتماك وقعت الكارثه. غيباتك ولا عطاك شي باستيه ولا شنو؟ سرقاتني، سرقاتني يا الياس. خويا هادشي كبير، هادي هضره كبيره، راه تحب هادشي لعب، هادشي راه ماشي ضحك. قصيره، قصيره. وانا قلت لك هادشي راه لا تخيل هضره دابا، لا تخيل كتبه وتكتب مثلا بالدفع، راه كيبقى هضره، ما كتبقاش التحركات وراك فايونس، واش فهمتي؟ راك تولي هضره، كيوليو يهضروا معاك بهضره، ما كاينش هذيك فيديو ولا ما كاينش كاميرا، فهمتي؟ خرج. انا راه ديك الهضرة اللي باغي، انا ديك الهضرة اللي باغي، انا هادي باغا تطيح ليا من قيمتي، جيت نوريها شكون اللي قيمته عاليه. يا غيتا طلعت معاها الاحترام والتكبيره واعتذرت، قالت ديك الهضرة اللي قلت عليك راه في ساعة الغضب، اش عندك ما تقولي؟ قولي شي حاجة ديالك. وديك المكالمة ديال امي اللي سمعتي، قسما بالله وبالطعام اللي مشارك انايا اما غدوز ليك، غتشدي في الحبس قدام الياس، باش ما تقولش لي الياس تعديتي عليها ولا حكرتي عليها. لا، انا ما قدامي حتى حاجه، انا راه مني من الناس، انا طالع، انا بحال كنصيفط لك هدايا وطالع معاك. والله عيش عيش عيش، ثق بيا نزار، عيش عيش. اخر كلمة قلتها لهم انا تما، قلت لهم شي لا باقي رجعت هاد القنت، قلت لهم اقسم بالله نمشي ندفن قبر راسي، نمشي ندفن ينعل بوها وقت اللي نبداو نتشلد. راك عارف الحبس حكار اخويا نزار. انا ندوز الحبس الياس، ندوزو جوج المرات اخطر. انا مدوز، والله يهديك اصاحبي، تا ندوزو، تا الله يهديك صاحبي صاحبي، وانت كون كنتي ما تبقاش دير المشاكل، تا ما تبقاش تقول هاد الهضرة تولي مقاول بصح. بغيت عندك وراق بينهم ولا؟ هو دابا كانوا نقصوا لك حتى في السينما، بلا قول الوراق ديال الهبل. كانوا غيزيدوني 6 شهور. حيت ما كتعرفش دوي دابا، كنت كتصحاب دابا تما هنا، فهمتي؟ دابا تعاود. القضيه الله يعمرها دار، وهضرت معاك، قلت بغيت نمشي للدار، راه طولت، بغيت نمشي للدار. هاد الكلمة هذه والله حتى قلتها لها هكا، وكان الزاكي حنا مستفين على طريقه الياس مشينا، والله العظيم انا على طريقه مشينا مستفين الزاكي. انا ما كنبغيش نمشي عند، الله يعطيك الصراحه، بعدا هو الاول كاين ديك الخشبه، ما كنبغيش نجي وسطها لان خفت. لا، ما عندكش الحق، لا، ما عندكش الحق تدخل لامك. ايوا راك متهم، هذيك خاصك تكون انت هذيك متهم، اي واحد كيدخل لها. ايوا دابا ترجع دخل. لا، يشوفني متهم ولا مجرم. لا، وانت جاي كدير اصلا تما جيبك من الزاكي، اش كدير؟ لا لا. لا، جاي هو عندك الحق، غير اللي بغيت نقول لك الياس هو ان ديك السيدة البارح راه ما خلات فيها غير اللي تنسى، راه ما خلات والديا اللي ضربات. البير، تحياتي اخويا. هاد البير راه كيتمرقن بك، كيبقى يصيفط لك هذاك خوف، وزعما راك فرعون، راه بالعاني كيدير لك، راه من قبيل وكيبقى مطلعها عليك، ماشي مشكل. المتابعين تا هما عادي، حنا هما ديالي وانا ديال كلام غير مرحبا. غير بغيتي تطلعي، راه انت هي الضحية الاولى، انت الضحية الاولى. خويا خويا، علاش من ضحية صاحبي نزار؟ انت راه شوية كتبان ليا صاحبي ندير عندكم صاحبي هبيل، انت متبقاش تقول لك هاد الهضرة، كيفاش تضحي؟ واش دابا بغيت تجي على غيتا ولا؟ ما دارت ليا غيتا والو، دوزت. وطلب مني السماحه، طلب مني السماحة عادي في privé صاحبي، علاش غادي تطلع دير هاد الفيلم وتعيط لها شاهده؟ انت ما دير فيلم. لا صاحبي، ما دابا نزار، واخا نطلع اخويا مع ملاك، ما كاين ما يدار هاد العشيه، المهم ما بين ما بدات خير. شي جلد اللقطه. لا لا لا، ما بدات خير وانا مقمر عليها، المهم مدخله هادشي. الله يسهل. شوف الياس، انا يا راه يعني لا انا.